ظهر حكمتك، وانت ميكائيل حارب هيبتك، وانت عزرائيل يسمع كلمتك، وانت جبرائيل ياخذ لك سلام. انت رابع بعد هارون الوزير، وانت ثالث بعد الله والبشير، وانت ثاني نور من نور القدير، وانت اول هاي ما بيها كلام. انت سر الباء باء البسملة، وانت ما تعصى على علمك مسألة. مو عجيبة ينصبك رب الملا، بالغدير على الخلق مولى وإمام. انت باكر تامر وتنهى وتشير، انت قاسم للجنان قول السعير. انت لولا ولايتك يوم الغدير كان قلناها على الدين السلام. انت تدري شقد تجرعنا عذاب، والذنب قلب المحب بالعطر ذاب. ما يهم لا يا علي ما يهم، بس احضر بيوم الحساب.